يعني ممكن ألعب أنا وحدي ما في حد، يمكن مستحيل. رحت سألتهم قلت لهم كم، قالوا لي 40 درهم. ما أعرف يعني ألعب ولا ما ألعب، وهون في مسابقات ولا ما بعرف شنو. أنا بدي باليوم واحد أسوي كل شيء، ألعب بكيفي. هذا القطار الأطفال الصغار. لما مرة كنت مع أهلي كنا عم ناكل هنا، وكان الصيف على ما أعتقد، ويعني كانت الجو كتير حلو، كتير حلو، يعني عائلي كيف يقولون، مع بابا وماما واخواني. ما بعرف انا ليش اكادير بحب كتير مدينة اكادير بصراحة. انا هلا بلف وحدي، مرة يكونوا معي صديقاتي، ويعني عادي اتمشى بكيفي. بس لو كانت مدينة اخرى ممكن ما اقدر اطلع وحدي وهيك، بس هالمدينة اكادير يعني بعرف اماكن وبعرف اتمشى وحدي وبعرف كتير اشياء، يعني اروح وحدي. Okay صافي دابا توري لي كيفاش؟ واش هكايا؟ شادة التليفون. ايه ماشي مشكل، انا ايه عندي. ايه وال frein هكايا. هذا السرعة. No. Give me two price. Today you my first kid and give me two price. No. Huh? I'll give you one price. Later.